السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر واحد la soupe كتجي رائعه. المهم غير تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ننجح معكم، واللي ما تابوناش عندي تابونا، ونتمنى انكم غير تزيدوا تشجعوني، واللي ما دارش ال like يدير ليا ال like، وشكرا بزاف على التشجيعات. دابا ندوزو لتحضير la soupe ديالنا، المهم غير تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تصدق معكم. كيف ما كتشوفوا خديت واحد الطنجره ديالي، درت فيها شوية الزبدة وشوية الزيت. دابا غنضيف ليها شوية البصله وواحد رويس تاع الثومه محكوك. بسم الله، نخليهم يتشحروا واحد شوية عادش نضيف المكونات الاخرى. كما كتشوفوا معايا من بعد ما تشحرت ليا البصله غنضيف ليها الشامبينيون. عندي ال champignons noirs وال champignons الابيض، دابا غنضيفهم وغنضيف صدرة الدجاج وشوية السيبيه ونخليهم يتشحروا شوية. عاداش من بعد غنضيف ليهم شوية السكينجبير وشوية الابزار وشوية الملحة، ومن بعد شوية نتلاقى معكم. دابا غنضيف واحد شوية الملحة ونضيف شوية السكينجبير وشوية الابزار ونخلط هاد المكونات. ونخليهم يتشحروا واحد شوية. راه كتجي رائعة، نتمنى انكم تجربوها. من بعد ما تشحرت شوية غنضيف شوية الصوجه. بسم الله، ونخلط هاد المكونات هذه. ومن بعد شوية نتلاقى معكم. بعد ما تشحرت ليا غنضيف ليها الماء ديال القمرون. بسم الله، ونخليها تغلي واحد شوية بين ما يطيب داك شوية صدر الدجاج على حسب شنو درتو، يعني يا اما la dinde يا اما صدر الدجاج اللي متوفر عندكم. انا درت شوية السيبيه وشوية صدر الدجاج، ومن بعد ما تبدا تغلى شوية غنضيف لها واحد شوية القمرون، وعلى حسب كل واحد اشنو متوفر عنده. المهم من بعد شوية نتلاقى معكم ان شاء الله. من بعد ما غلات دابا غنضيف هاد القمرون وغنضيف دابا، لان القمرون ما يحتاجش طياب. دابا غنضيف واحد شوية تقريبا، عندي هنايا 2 معالق حتى 3 معالق على حسب الكمية ديال الماء القمرون اللي درتو. ما متوفرش عندكم ماء القمرون ديروا غير الماء العادي، كتخلطوهم في شوية الماء، يا اما مايزينا يا اما الطحين. انا ما متوفرش عندي مايزينا درت الطحين. المهم 2 معالق حتى 3 على حسب تتعقد واحد شوية. غنضيف واحد شوية الشوفان على حسب الكمية اللي بغيتو في الشوفان. بسم الله، غنضيف واحد تقريبا 3 المعالق على حسب الكمية. ما بغيتوش تضيفوا ما تضيفوش، وكما قلت لكم الطحين ولا المايزينا على حسب الكمية ديال الماء اللي درتو، غير باش تجي عاقده شوية. ونخليها تطيب شوية، ومن بعد شوية نتلاقى معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما غلات لي على هذا الشكل هذا، انتم راه كتجي عاقده هكا ومازال غتزيد تعقد شوية. دابا غنضيف لها واحد un demi هنايا، نخليها تطيب واحد شوية. من بعد ما تطيب واحد شوية نحاول انني نقطعها بالمقص نيت هنايا، واللي ما يقدرش يقطعها بالمقص هنا يحاول انها يهزها ويحطها في شي طبسيله تيقطعها. دابا نخليها تطيب واحد شوية، ومن بعد شوية نتلاقى معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا غنجيب المقص ونحاول انني نقطعها هنا في الوسط. اللي ما قدرش يقطعها هنا في الوسط يحيدها ويديرها في شي طبسل ويقطعها باش تكون قطيعات صغار. غنستمر هكا حتى نسالي التقطيع ديالها، ومن بعد شوية نتلاقى معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال la soupe. كتجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كتجي عاقده، كتجي رائعة. نتمنى انكم تجربوها، وعاتي واحد الريحة، واحد اللذة يا سلام، وواحد الرائحة رائعة. كما كتشوفوا رافقتها بمملحات، ونتمنى انكم تجربوا هاد la soupe ان شاء الله، راه غتنال الاعجاب ديالكم. واللي ما تابونا يتابونا عندي، ونتمنى انكم ديروا جرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا بزاف بزاف على التشجيعات وعلى الدعم ديالكم، وحتى اللي شجعني واللي ما شجعنيش. المهم كنشكر الجميع، واللي ما تابونا يتابونا. ونتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب، ونتمنى انكم تجربوا هاد la soupe هادي، راه كتجي رائعة، وان شاء الله راه غتنال الاعجاب ديالكم. وشكرا بزاف، وفيديو اخر ان شاء الله.